يا ولد يا ولد يا ولد، خبر يخبل. شنو؟ استاذ احمد بالرياضيات ما يجي. دقيقة، كم مرة تسويها بينا وخبر يخبل وما. اسمع بس، سمعوا بس سمعوا. امي تريد تروح للحج، وصلناها الصبح للمطار لصالة المغادرين، منو شفت؟ استاذ احمد هو بنفس قاطع. لا صدق؟ وداعتك. يعني راح اروح للحج؟ اي. يعني ما يجي؟ ما يجي. لا. واستاذنا حج واعتمار نخلص من الشهر. هلا استاذنا حج واعتمار ونخلص من الشهر. شنو ها؟ استاذنا حج واعتمار ونخلص من الشهر. استاذنا حج واعتمار ونخلص من الشهر. هيا. لا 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 مستحيل، لا ماكو هيك شيء. بيكم قلبتوا الدنيا؟ صديق كذب. السلام عليكم وليداتي. السلام عليكم. شبيك شبيك تبكي شبيك؟ استاذ حرام عليك والله حرام. جاي اسوي انا، جاي اسوي. استاذ يعني كل مرة نفرح ونقول ما راح تجي وبعدين تجي، حرام. لا تقول حرام، انا رجال راح اروح ان شاء الله للحج البيت الله، لا تقول حرام. اي ما تروح لعد، ما تروح. رحت اليوم بس قالوا الطيارة تتأخر تقريبا من 5 إلى 6 ساعات، فقلت شو أسوي؟ أجي آخذكم درس، لأنه العمل عبادة، العمل عبادة عيني. زين؟ استاذ سولف لنا ايش راح تسوي ما تسوي هناك؟ لا والله عود عبالك تعبر علي هاي السالفة، عود أعوف الدرس وأظل أقول لك والله راح أسوي ويخلص الدرس. لا عيني لا ما تعبر، عبرهن على غير مدرسين هاي السوالف. مو بس هاي، راح أعطيكم أيضا، أنا يمكن أغيب عنكم شهر، راح أعطيكم واجبات تقريبا مال شهر لي قدام. زين؟ مش دعوة شهر كامل، الدنيا راح تطير. طبعا الدنيا راح تطير، كل شيء بالدنيا يطير، واليدي لازم نتدارك حتى نخلص المنهج. ألو شنو؟ أدري الطيارة راح تطير. اي طبعا تطير، هي شغلها تطير. يلا يلا، لا، قل له للطيار خليه ينتظر، شو عنده طاير بينا هنا من الصبح؟ على الليل، على الليل، على البراد، بين ما اخلص دروسي والنوبه اجيكم بالليل خيطير. مو هسه، مو هسه، مو هسه. يلا باي باي. اليوم عندنا مثل ما تعرفون فصل جديد. ايش قد عندك فصول ما تقول لي؟ ومو بس هاي، ايضا نسيت اقول لكم. طبعا انت اكيد عبالك انه انا خلال فترة الشهر هاي راح يكون درس الرياضيات شاغر. انسى حبيبي، انا اتفقت مع الادارة ان شاء الله انه اطلع وياكم اونلاين يوميا من مكة المكرمة ان شاء الله، واشرح لكم الدرس كما هو مثبت بالجدول الاسبوعي للحصص. راح اطلع وياكم من خلال كاميرا سيتم نصبها بعد قليل هنا في زاوية الصف. لبيك اللهم لبيك. نبدي بالفصل الجديد.